مسلسل ذا واير مسلسل فريد من نوعه، بيحتوي على عدد كبير من الشخصيات اللي بيعيشوا أحداث مختلفة. وإحنا اليوم معاكم بمقطع جديد عن مجموعة من الحقائق اللي بتخلي المسلسل غير عن أي مسلسل تاني. كاتب ومخرج القصة ديفيد سايمون كانت وظيفته صحفي عند الشرطة لصحيفة بالتيمور سن، ومهمته رصد وتحليل وجمع المعلومات ذات أهمية إخبارية وتقريرها للصحيفة. أما إد بيرنز المنتج والكاتب للمسلسل كان شرطي في قسم الجنايات سابقا. كل موسم من المسلسل بسلط الضوء على موضوع مختلف. الموسم الأول بيحكي عن السود وتجارة المخدرات، الثاني بيحكي عن الطبقة الوسطى العاملة، الثالث بيحكي عن السياسة والانتخابات، الرابع بيحكي عن التعليم، والخامس بيحكي عن الصحافة والإعلام. هدول المواضيع كلهم مترابطين وكلهم بتأثروا من الجريمة وبأثروا عليها، لأنه بغض النظر عن تصنيف المسلسل اللي هو كرايم دراما، إلا أن ديفيد سايمون قال إنه القصة هي عن كيف المدينة بتتعايش مع بعضها، وعن صراع تجار المخدرات وعمال الميناء والمحاميين والقضاء والشرطة مع المؤسسات اللي بيشتغلوا تحتها. A city is a complicated thing, and it's about the city that we made The Wire. And the city to me is basically the only possible vehicle that we have to measure human achievement at this point, and to pursue real human achievement, or I should say the paramount human achievement, which is how do we all live together? And how do we get a society that from one day to the next is actually progressing? If you look at Karachi or Mexico City or Hong Kong or London or New York or Yonkers or Baltimore or any of these other places, the pastoral is now a part of human history. We're either going to figure out how to live together in these increasingly crowded, increasingly multicultural centers, population centers, or we're not. We're either going to get great at this or we're going to fail as a species. So The Wire, in our minds, was an argument for the city. It wasn't an argument of we were depicting a dystopia and the institutions didn't work, but in our minds there was never a thought. I mean, I live in Baltimore. There was never a thought in our minds that everybody could walk away. Walk away to where? Where are we going? We're in the city for keeps. And the argument The Wire was intending to make was that we're either going to attack this, and we're either going to achieve this, or we're going to fail. وقد حاز سايمون على جائزة ماكارثر للعبقرية، وهذه الجائزة تعطى غالبا لأشخاص مجتهدين بعملهم وقاموا بابتكار أشياء جديدة في مجالهم، لكن لم يفز بها من قبل في مجال الكتابة إلا كاتبة القصص التلفزيونية وهي روث براور. We used to make shit in this country, build shit. Now we just put our hand in the next guy's pocket. فاز سايمون بجائزة الإيمي لأفضل كاتب قصة تلفزيونية قصيرة للمسلسل ده الموسم الواحد ذا كورنر، وهو اللي مهد الطريق لمسلسل ذا واير. ومثل فيه كل من دانيال زوليستر. I've been on this corner since that Lambo's over there was a goddamn twig. It's mixed on the beat. الكثير من النقاد والمحللين المشهورين والمعروفين بالوسط التلفزيوني اتفقوا على انه المسلسل الافضل بالتاريخ. فريق الكتابة للمسلسل موهوب جدا جدا، وعدد من أفراده فازوا بجوائز للكتابة وعندهم خبرة وخلفية كبيرة جدا. كانت عند سايمون فكرة الموسم السادس، وهي عن المهاجرين اللاتينيين اللي هاجروا لجنوب شرق بالتيمور وتعدادهم المتزايد في المدينة، لكن المسلسل ما كان يحصل مشاهدات كافية حينها، وكاد أن يواجه خطر الإلغاء أكثر من مرة على يد HBO، لأنه في جهد لازم كثير لإجراء البحث وتجميع الحقائق عن المهاجرين. فما كملوا المسلسل وأنهوا على 5 مواسم بشكل إيجابي، والمسلسل ما تأثر بهاي الشغلة وانتهى بشكل طبيعي ومتكامل وما ترك إشي للمجهول.
قام الرئيس السابق للولايات المتحدة الأمريكية باراك أوباما بالإشادة بالعمل هو والذي ترشح ضده بسباق الرئاسة وقتها جون ماكفين. At the front end, I got to tell you, I'm a huge fan of The Wire. I think it's one of the greatest, not just television shows, but pieces of art in the last couple of decades. I was a huge fan of it. وقال أوباما بإحدى مقابلاته مع ديفيد سايمون أن شخصية عمر شخصية مذهلة. Well, and part of what Omar's, by the way, my favorite character. That was the part I was worried. بعض من الممثلين واجهوا الخطر اللي بتمثل المدينة زي هيركو كارف. تم إطلاق النار عليهم خلال رحلة تعريفية بسيارات شرطة المدينة، وبنك صادف إنه شاهد شخص مطعون وكانت لا زالت السكينة بداخله، وبرضه شاهد شرطي بيستجوبوا بحقق بشخص مصاب بدل ما ياخذوا على المشفى. خلال المسلسل كله لم يقم أي شرطي بإطلاق النار إلا واحد، وهو بريس بولوسكي 3 مرات خلال مسيرته كشرطي. من الصعب تصديق أن المسلسل لم يفز بأي إيمي ولو لمرة واحدة، مع أنه ترشح مرتين لجائزة أفضل كتابة لحلقة، والحلقات اللي ترشح لهم هم الحلقة قبل الأخيرة من الموسم الثالث والحلقة الأخيرة من الموسم الخامس. شخصية عمر مقتبسة عن شخص حقيقي اسمه دوني أندروز الذي سلم نفسه للعدالة. The guy who was the model for the character Omar in The Wire was a real guy named Donnie Andrews. I never thought I'd be saying his name in the White House, but he's a guy who lived the life on the street. He spent years robbing drug dealers. He lived hard. وتم الحكم عليه مؤبد مدى الحياة، لكن بضغط من سايمون وإد بيرنز قاموا بتخفيف حكمه والإفراج عنه بعد 22 سنة من السجن، وقد قام بتمثيل دور بسيط بالمسلسل. شخصية بابلز أيضا مقتبسة من شخص حقيقي اسم الشارع تاعه بوسم، كان مدمن هيروين وألقي القبض عليه وتمت محاكمته، لكن قام بتسليم بعض المجرمين وتجار المخدرات فأسقطوا الحكم عنه، وأصبح يعمل مخبرا يتقاضى 50 ل 100 دولار على كل شخص بسلمه أو أي معلومة مفيدة. طبعا من طرقه في العمل القبعات زي بابلز بالمسلسل، وكان يساعد جميع أقسام الشرطة زي الDEA والFBI ووحدة الجرائم. فعشان هيك سايمون قام بمقابلة معه للصحيفة، ولكن لقى حتفه بعد فترة وجيزة بسبب الإيدز. شخصية إيفان باركسديل تم اقتباسها عن ميلفين ويليامز الذي بدوره مثل شخصية شماس الكنيسة في الموسم الثالث والرابع، وكان أحد أكبر تجار الهيروين بفترة السبعينات، وحسب قوله وصلت ثروته إلى عدة مئات ملايين، وتم إلقاء القبض عليه من قبل إد بيرنز خلال عملية تنصت ومراقبة عن طريق ويرتاب عام 85. وقام سايمون بالكتابة عنه بسلسلة مقالات بالصحيفة بعنوان Easy Money Anatomy of a Drug Empire. It's Maxwell on the beat. فيليشيا سنوب بيرسون كانت منخرطة باللعبة وتم الإلقاء القبض عليها بتهمة القتل بالدرجة الثانية بعمر 14، واعتقلت مجددا بحملة اعتقالات عام 2001 بحيازة المخدرات. فشخصيتها بالمسلسل تقريبا هي نفس شخصيتها بالواقع. I was feeling alone in this world. I didn't care about nothing, like absolutely nothing. I didn't care that if I die, I didn't care. I mean, why care if your mother and father don't care nothing about you? He was angry. Yeah, angry at the world, angry at myself. جاي لانزمان اللي بالمسلسل تم اقتباسه عن شخص حقيقي كان لواء اسمه أيضا جاي لانزمان، وهذا الشخص مثل دور لواء في مركز الشرطة في غرب بالتيمور. تقريبا كل شخصية تقدمت لدور مختلف عن اللي لعبته. I was actually called to read for Bunk. In my third audition, David, he asked me to read for Bubbles on the spot. When I went in, everybody that was reading for Bubbles was chewing bubble gum. I was told the next week that I was second choice for Bubbles. And if the other guy didn't take it, I'd get it. And I, threw my pack of gum out and said no. I will not fall into that, cliche. They called me into audition for Marlo Stanfield. I actually read for Marlo's part. When I went in there to read the first time, I read for Cuddy. Then I came back again and I read
for Slim. I originally auditioned for Michael. Then I read for Fruit, and I read for Drac. And then I got another call back, and I read for Slim again, and I landed Slim. I auditioned for the role of Randy. I auditioned for Stringer Bell. He'd have been terrible as Stringer Bell. Lucky he got called. Oh God, he'd have been terrible. Lester Freeman is the first one that I went in and I had auditioned for. They brought Jay Landsman in to read for the role of Jay Landsman, but they ended up having to let him go because he wasn't a good enough Jay Landsman. I'm sure he takes exception to that. فقرة الحقائق اللي ما بتقدم ولا بتأخر. فيش ولا شخصية ظهرت بجميع الحلقات. يعني فيش شخصية واحدة أجت في واير وطلعت في كل حلقة من 60 حلقة. الموسم الرابع قام مراهقين بغناء أغنية البداية تاعته بسبب طابعه المدرسي. الممثل مكنالتي توقع أن المسلسل يتم إلغائه في الموسم الأول. The fuck did I do? You can't shut your mouth. ولا تنسوا متابعة صفحاتنا على تويتر والساوند كلاود والديسكورد، وترقب المقاطع القادمة والمراجعات على هاي القناة. وإذا عندكم أي استفسار أو أسئلة لا ترددوا واكتبوها تحت في الكومنتات، وشاركوا هذا الفيديو مع أصحابكم اللي إلهم على المسلسلات.